سوا انتم تمالخون منا الجيران، مو عيب عليكم؟ بابا، هاي القاصة مالتي ويوسف اخذها من عندي. لا بابا، عيدياتي كلنا هنا. شوف عيدية استلمتها حطيتها بالقاصة. اليوم لازم تتعاقبون اثنيناتكم. اولا، انا موجود بداخل البيت وانتم تصيحون وتتعاركون سوا، وثانيا، انتم اخوان، عيب تتعاركون. انا اعلمكم، امشوا قدامي، اليوم الا بهدل احوالكم، طلعتوا انتم مو مال احترام. امشي، روح شوفوني من الباب، يلا. منو؟ شنو السالفة اخوي؟ صوتك لوين واصل؟ شنو خيرك، شبيك؟ سالفة اعصابك يابا، شنو؟ حبيبي حبيبي علاوي، استريح استريح. يلا. هذا من قاسم مجمعين بيها فلوس يتعاركون عليها، وانا بذيك الغرفة قاعد ولا واحد يحترمني، يقول ابونا قاعد بذيك الغرفه، عيب، خلاه نصيح. انت هم اعصابك مو زين على صحتك، بعدين انت شلون تصيحون؟ ما يصير، مو ابوكم.